السلام عليكم وأهلا فيكم أصدقائي. اليوم معنا قصة بتحكي عن ناس بدوروا على الحب بس اللي لقوه كان نهايتهم. إلين أوهارا كانت واحدة منهم. كانت بدها حدا يفهمها ويحن عليها، بس دخل حياتها شخص مريض لعب على ضعفها وساقها بخطوات هادية على مصير مظلم. قصة اليوم ممكن تخليك تعيد تفكيرك بمعنى الثقة. قبل ما نبدأ لا تنسى اللايك والاشتراك وفعل جرس التنبيهات. إلين أوهارا كانت بنت عايشة بمدينة دبلن في إيرلندا. شكلها من برا هادي وبتعطي انطباع إنها إنسانة لطيفة ومسالمة، بس جواها كان في عالم مليان وجع. أمها ماتت وهي صغيرة وحياتها ما كانت مريحة. أبوها ظل يحاول يربيها هي وإخوانها، بس البنت ما تجاوزت فقدان أمها وكبرت وهي حاسة بفراغ كبير. هذا الفراغ ما عباه ولا حدا. بالمراهقة صارت تظهر عليها علامات اكتئاب حاد. حاولت تنتحر أكثر من مرة ودائما كانت تحت إشراف طبي. الأطباء شخصوا حالتها إنها مصابة باضطراب عاطفي ونفسي حاد، يعني مزاجها ممكن ينقلب بأي لحظة. كانت تحس إنها ما بتستاهل تعيش. الناس اللي حواليها كانوا يشوفوها بنت مؤدبة ومنطوية، بس ما كانوا يعرفوا قديش الألم اللي جواتها كان عميق. لما كبرت شوي حاولت تبني حياة عادية. اشتغلت مربية أطفال وشاركت بأنشطة اجتماعية بسيطة، بس الوحدة ظلت تلاحقها. كانت تحس إنها مش مفهومة وإنه حتى لما تحكي ما حدا فاهم شو جواتها. مع الأيام صار الإنترنت المكان الوحيد اللي بتلجأ له عشان تهرب من وجعها ووحدتها القاسية. وهون بلشت قصتها تأخذ منحنى مظلم، لأنها صارت تدخل مواقع غريبة بتحكي عن علاقات مبنية على السيطرة والألم. في البداية كان مجرد فضول، بس مع الوقت صار العالم بالنسبة لها نوع من الهروب. كانت تحس إنها هناك بتقدر تكون نفسها بدون حكم وبدون انتقاد، بس للأسف هالعالم اللي فكرته ممكن يكون مخرج صار مصيدة. عن طريق واحد من هالمواقع اتعرفت على شخص اسمه جراهام دواير. كان بمنتصف الثلاثينات وهو مهندس معماري ناجح في حياته، متزوج وعنده أولاد. من برا شكله إنسان مرتب، عنده شغل محترم وسمعة منيحة بين الناس. ممكن تشوفه من بعيد وتفكر إنه شخص طبيعي ومحترم، بس الحقيقة كانت مخفية وأبعد من هيك. جراهام كان جواته شيء مظلم، شخص مهووس بالعنف والسيطرة وعايش على خيالات سوداوية مليانة دم وقتل. من أول لحظة بلش يحكي فيها مع إلين شافها فريسة سهلة، بنت ضعيفة مضطربة نفسيا وعطشانة لأي نوع من الاهتمام. دخل عليها بخطوات محسوبة وبأسلوب ناعم وذكي. بالبداية كان لطيف، يسمع لها يطمن عليها وكأنها أخيرا لقت حدا يفهمها ويحس فيها. وفعلا إلين تعلقت فيه بسرعة وصارت تشوفه وكأنه طوق نجاة. بس هذا الحكي ما طول، لأنه مع الوقت بلش جراهام يبين وجهه الحقيقي. صار يحكي معها عن أفكار غريبة، عن السيطرة الكاملة وعن اللذة بالألم، وإنه عنده خيال يقتل امرأة بإيده. بلش يقنعها إنها لازم تكون مطيعة وإنه بحب يشوفها بتتألم. كان يوهمها إنه هذا جزء من لعبة بينهم وإنه مجرد كلام، بس هو في الحقيقة كان قاعد بغسل عقلها شوي شوي لغاية ما يأخذها معه لمكان ما في رجعة. إلين لأنها كانت مجروحة وضعيفة وبحاجة لأي علامة حب ما قدرت تشوف الخطر. صارت تصدق كلامه وتبرر له وتحاول تقنع حالها إنه هالنوع من العلاقة طبيعي بالنسبة لهم. ومع الوقت الأمور انقلبت وصارت العلاقة مريضة بكل معنى الكلمة، لأنه جراهام صار يبعث رسائل مليانة تهديد وتحكم وهي كانت ترد بخوف وخضوع بس عشان تظلها معه. الرسائل اللي انكشفت بعدين كانت مرعبة. جراهام كان يكتب جمل مثل بدي أطعنك، بدي أشوفك تموتي بإيدي. كان يعتبر الألم متعة والتحكم معنى لنشوته. باختصار هو ما كان يدور على علاقة حب، كان يدور على ضحية. التحليل النفسي لجراهام بيكشف أنه كان يعاني من سادية مرضية، يعني كان يلاقي متعة في الألم اللي بيسببه للناس، خصوصا لما يكون الطرف الثاني ضعيف. كان عنده حاجة عميقة لإثبات السيطرة والتحكم. حياته اليومية كانت منظمة ومرتبة، بس جواته كان مليان فوضى وظلام. هالنوع من الأشخاص بيعيشوا بوجهين، وجه ظاهر قدام الناس ووجه مظلم ما بيطلع إلا لما يلاقوا ضحية توثق فيهم. أما إلين فكانت عايشة بين مشاعر متضاربة، خوف غريب من جراهام وبنفس الوقت بتحبه لأنه بعطيها إحساس بالاهتمام. هذا النوع من التعلق اسمه تعلق مؤذي، وبنتج لما شخص يربط بين الألم والحب وبين السيطرة والأمان، وبهيك بصير جزء من هويته العاطفية. في يوم 22 أغسطس من سنة 2012 طلعت إلين من بيتها وما رجعت، وما قالت لحدا وين رايحة، وما تركت أي رسالة أو دليل. عيلتها بلغوا الشرطة لأنهم كانوا يعرفوا إنها مريضة نفسية وفكروا إنها ممكن انتحرت أو هربت لمكان مجهول.
وهذاك الوقت ما كان في أي دليل بشير إنها تعرضت لجريمة. طبعا مر وقت طويل وما في أي أخبار عن إيلين، بس في سنة 2013 وفي جبال ويكلو كان شخص يرعى الأغنام وهناك شاف عظام بشرية متناثرة في المكان. مباشرة بلغ الشرطة واللي بدورها وصلت وجمعت الأدلة، ومن ضمنها قطع ملابس ومفتاح سيارة وسلاسل. التحاليل أكدت إنه هاي البقايا بترجع لإيلين أوهارا. هون بلش التحقيق الحقيقي. الشرطة رجعت تراجع سجلات إيلين، ولما فتشوا موبايلها اكتشفوا إنه في مكالمات ورسائل غريبة قبل اختفائها، وشافوا رقم مجهول كان يتواصل معها بشكل مستمر، وكل رسائله كانت مليانة تهديدات وسيطرة وعنف. وقتها عرفوا إنه الرقم بيعود لشخص اسمه جراهام دواير، ومن بين الأدلة لقوا تلفونه وجهاز الGPS تبعه، واللي أكد إنه كان بنفس منطقة الجبال يوم اختفاء إيلين. الشرطة واجهته بالأدلة كاملة. بالبداية أنكر كل شيء وقال إنه إيلين هي اللي اختارت تموت، وإنه هو كان بس يتخيل معاها لا أكثر ولا أقل. بس الشرطة ما أخذت كلامه على محمل الجد، ورجعوا فتشوا في كل الرسائل والمكالمات وجمعوا آلاف الرسائل اللي كانت بينهم، وكلها كانت واضحة. جراهام ما كان يتخيل، هو كان يخطط للقتل خطوة بخطوة. القضية وصلت للمحكمة سنة 2015، وكانت من أكثر القضايا اللي صدمت الناس في إيرلندا، لأنه لأول مرة في تاريخ البلد تم الاعتماد على أدلة رقمية مثل رسائل الموبايل وجهاز الGPS لإدانة قاتل. المحكمة استمعت لكل تفاصيل العلاقة، وشافت الوجه المريض اللي كان عايشه جراهام والضعف الكبير اللي كانت فيه إيلين. القاضي حكم عليه بالسجن المؤبد، وقال جملة وصارت مشهورة بهذاك الوقت: هذا رجل لبس قناع الاحترام وخلفه كان وحش. رغم الحكم ظلت القضية مؤلمة، لأنها ما كانت بس عن جريمة قتل، كانت جريمة مجتمع تجاهل المرض النفسي، وجريمة ثقة ضاعت وخسرت إنسان طيب. إيلين كانت بنت كل اللي بدها إياه هو حدا يسمعها، حدا يحبها على طبيعتها، بس اللي لاقته كان شخص استغل ضعفها بأقذر شكل ممكن. هي فعليا ما ماتت بيوم الجريمة، هي كانت تموت شوي شوي من أول رسالة وصلتها من جراهام. وبالنهاية لما تسأل حالك ليش إيلين ما هربت، الجواب بسيط ومؤلم: لأنها ما كانت بتعرف إنها لازم تهرب، كانت مفكرة إنها لقت الأمان، بس الأمان اللي لقته كان القفص اللي تسكر عليها للأبد. وبخصوص جراهام دواير، صحيح إنه انحكم عليه بالسجن المؤبد، لكنه ظل رمز لشخصية بتخوف الناس. شخص ممكن يقعد جنبك يبتسم ويحكي بلطافة، بس جواته رغبة دفينة بالأذى. وهيك انتهت قصة إيلين أوهارا، البنت اللي كانت بدها تحب وتنحب، بس انتهى فيها المطاف إنها تكون مثال على إنه كيف الطيبة بدون وعي ممكن تفتح باب الجحيم. بس السؤال اللي ظل مطروح بعد إيلين: كم عدد الأشخاص اللي بنعرفهم اليوم بيعيشوا بوجهين؟ وجه بنشوفه كل يوم والوجه الثاني مخفي، ممكن يقتل بمجرد ما يلاقي الشخص الغلط. إذا وصلت لهون احكي لي بالتعليقات، هل برأيك إيلين كانت ضحية مرضها ولا ضحية حب أعمى؟ ولا تنسى تعمل لايك وتشترك بالقناة، ولا تنسوا إنه دايما القصة عندي.